نجيب القفص نشيل. بعد مني. كده نشيله. حسيتي والله عطي خليني ادق شوي. تركها. بدها بعد يوسي. ما بدها تفوت. عمّا مش حشة بتعرف تفوت. ما هي فكرة هذا بيك بقتله لهذا. حبيبي ليش؟ أنت ورا وياك. بعد شوي. خلاص. أبو حين. لا يوسي. بعد بابا بعد. بعد شو؟ هذا يا بابا بعد. طبعا الزيتون من سمن وزبل وسماد فوسفات. الدباق ملوث الشجر كله. والله انا ما بلمه بالمره للدبق، يعني اذا ما مطر قوي ما بلمه. شو حالك؟ حي وين الحي؟ هذه حيسي. والله أنا كنت راح تاكل. طبعا انا حيطة لمبة بالشجرة بنصيد اوقات بالليل، يعني شغلة انا بالليل وما يدلها كهرباء للسراكي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.